الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمكما؟ أنا راغب وهذا محمود. كيف حالكم؟ نحن بخير وكيف حالك يا خالد؟ أنا بخير وعافية أيضا. أنت تدرس؟ نعم أنا أدرس. أين تدرس؟ أنا أدرس في جامعة رباني منور الشريف سمستيپور بحار. من رئيس الجامعة؟ يا أخي رئيس الجامعة هو أستاذ شفوق عالم رباني أديب بارع قدير واعظ ومتحلي بمكارم الأخلاق فضيلة الشيخ المفتي أخت إمام عادل القاسمي زاده الله شرفا وكرما. هو ماهر بالحديث والتفسير والفقه والعلوم الإسلامية واللغة العربية، وهو ماهر وممتاز بين العلماء والصلحاء. هو معروف في العالم، هو حاذق في السياسة وهو نابغ في التدريس. هو شهير بلقب سلطان القلم. ماذا تدرس في الجامعة؟ أنا أدرس فيها النحو والصرف واللغة العربية والتفسير والفقه والعلوم الإسلامية واللغة الإنجليزية. يا أخي ما الإسلام؟ وما هو العلوم الإسلامية وتعليماته وأساسه؟ بفضلك بين التفصيل لأن الأصدقاء والرفقاء يقولون في الكلية إن الإسلام يعلم الفساد والإرهاب والدماء وليس عندي تعليم الإسلام. يا أخي إن الإسلام هو الدين الوحيد بين الأديان المختلفة وهو مقبول عند الله فقط، كما قال الله تعالى في كتابه المبين: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وقال في موضع آخر: إن الدين عند الله الإسلام وتعليماته الأمر والرحمة والشفقة والمودة على بني آدم، كما قال الله تعالى في كتابه المبين: ولا تبغوا الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. هذه المذكورة تدل على أن الإسلام مركز الرحمة والسلامة والأمن لا مكان للفساد والإرهاب. أشكركم شكرا جزيلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.